المواطنين يفتحوا عينيهم. المافيا قتلتك يا غندور، ده كده قربوا يخلصوا علينا. المافيا اتجننوا بقى في كل حته. تفتكر مين اللي عمل كده؟ والله اللي اعرفه ان اللي بيسأل كتير غالبا بيبقى واحد منهم. يا ابني انت بتشك فيا؟ انا اللي مسكت اللي وقع منهم. عادي، ممكن تكون بتوقع واحد منكم عشان ما حدش يشك فيك، مش اول مره. يا شباب هتختاروا مين؟ وانت مالك بقى متسربع كده؟ تلاقيك معاهم. دفعوا لك كام؟ متخلف يا ابني، انا مدير اللعبه. يبقى متعاطف معاهم او على الاقل جاسوس ليهم. انت واخد اللعبه بجد ليه؟ ما تهدى شويه. كلكم خونه، كلكم مافيا، محدش مواطن. في ايه يا اولاد؟ ايه الصوت العالي ده؟ ده صوت الحق. احنا بنلعب مافيا، بس حاسس ان انا اللي لوحدي بريء، كلهم بيتآمروا عليا. حبيبي ممكن توطي صوتك او تلعبوا حاجه تانية، العبوا بلاي ستيشن مثلا. معاهم؟ مع مين يا ابن المجنونه؟ طب هستأذن انا. لا، تروح فين يا حبيبي؟ محدش هيتحرك من هنا غير ما اعرف مين معاك ومين بيمولك. انا مش مواطن هفا، كل واحد يفتح ورقته. انا مافيا يا شباب. معلش حصل لخبطه لان الدور اللي فات كنت مواطن فنسيت. انا هقوم الم الفشار، ممكن نلعب جيم تاني. أعزائي المشاهدين السلام عليكم، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح على ايش بلس والجديدة 360. عزيزي المشاهد الجميل، هات ايدك بسرعة، هنطلع على 27 أكتوبر 1947. مفيش وقت للسؤال، احنا دلوقتي في قاعة كبيرة زحمة جدا، احنا في قاعة الكونجرس الأمريكي في واشنطن، قاعة مليانة بالكاميرات والصحفيين، كله جاي يشوف السيناريست الهوليودي جون هاورد. الراجل ده عزيزي بيتم عرضه على لجنة اسمها الأنشطة غير الأمريكية. دي لجنة تابعة لمجلس النواب، أي حد بيعمل حاجة غير أمريكية بيجيبوه. خليني اقول لك يا عزيزي ان احنا امام حدث غريب. رئيس نقابه كتاب السيناريو في هوليوود واحد انجح كتاب هوليوود ما كانش واقف قدام اللجنه دي عشان يتكلم على افلامه واعماله، لا ده كان واقف قدامهم عشان يجاوب على سؤال واحد، سؤال اتوجه له من رئيس اللجنه جون هاورد: هل انت الان او كنت يوما ما عضوا في الحزب الشيوعي؟ السيناريست بتاعنا هيرد ويقول على هذا السؤال الخطير: ليس انا المتهم هنا يا سياده الرئيس، اللجنه اللي بتسالني هذا السؤال هي المتهمة أمام الشعب الأمريكي كله. طبعا أنت هنا متخيل حالة الهرج والمرج اللي حصلت في القاعة بعد هذا الرد. ده تصريح ناري. اللي بيحصل يا عزيزي إن اللجنة ورئيس اللجنة يبدو إن هم بيبقوا في بندت شوية، مش عاجبهم الكلام، وبيقوم رئيس اللجنة مانع هذا السيناريست من إنه يقرأ البيان اللي كان محضره. وفي ثواني الحراس بيجوا وبيسحبوا ورا القاعة، وتاني يوم مش محتاج أقول لك الصحفيين والجرايد ما توصوش. المشهد مسك كأنه فيلم سينمائي. كاتب هوليودي يتحدى الكونجرس وينسحب أو يتم سحبه خارج الجلسه. لمزيد من التفصيل انقر هنا. خليني اقول لك يا عزيزي ان اللي حصل ده كان مجرد بدايه. بعد جون هاورد هذا السيناريست طلع تقريبا 9 من هوليوود، كتاب، مخرجين، بروديوسرز، وكلهم عملوا زيه كده بالظبط. والاعلام بيطلق عليهم اسم ذا هوليوود 10، 10 هوليوود. دول ال10 اللي رفضوا ان هم يجاوبوا على اسئله تخص ميولهم السياسيه، ومش بس كده، دول رفضوا ان هم يبقوا عصافير على زمايلهم. كل دول اتمسكوا بما يعرف بالتعديل الاول في الدستور. ده تعديل بيحمي حرية الرأي والمعتقد. أنا عايز أمارس حقي في عدم التعبير. طبعا الكونجرس ما عجبوش الكلام ده، واعتبروا تعدي على سلطة الكونجرس، واعتبروا ازدراء لنا ككونجرس. نحن ممثلين الشعب، وبنشوف يا عزيزي في معقل الديمقراطية، أرض الأحلام وأصحاب تمثال الحرية، الولايات المتحدة الأمريكية، بنشوف الفنانين فيها بيدخلوا السجون الفيدرالية سنة 50 وبياخدوا أحكام من 6 شهور لسنة. ليه؟ عشان رفضوا إن هم يجاوبوا. وبرغم من اللي بقوله لك ده، إلا إن السجن اكشلي لم يكن اخطر حاجه بيواجهوها. في 50 واحد من كبار رؤساء الاستوديوهات في هوليوود، سبكيين الصناعه، ذا سبكيز دول يا عزيزي، اتجمعوا في احد فنادق نيويورك وطلعوا ببيان بيوصي ان الفنانين دول ما حدش يشتغل معاهم ولا يتعامل معاهم. ال10 دول يتفصلوا على طول، وما حدش يمضيهم حاجه غير ما يعلنوا ان هم بريئين من الشيوعيه. لكن انا الشيوعي يدخل استوديوهاتي؟ الشيوعيه صحيح حلوه في البريك وبتوفر جامد وبتحط كله بالاشتراك معه، بس انا في امريكا برضو ادم سميث
يزعل. وبرغم ان دولتنا ليست شيوعيه وليست مركزيه، فيبدو ان فيها نفس مركزي بيحاول ان هو يحاوط الافكار اللي مش عاجباه، فاحنا نسمع الكلام وهنقول ما نشتغلش مع الناس دي. طول ما الحريه ما تتعارضش مع الكشف له احنا تمام، احنا دي يا عزيزي بتتسمى بعد كده رسميا بالقائمه السوداء في هوليوود. في الخمسينات القائمه دي كبرت لحد ما بقى فيها اكتر من 300 اسم، والشباب في هوليوود كانت مرعوبه، كل واحد ماشي بيبص على اللي جنبه. الناس كانت تتفادى اي حد له علاقه بالقائمه كانهم مرضى بالطاعون، اوعى تقرب منهم لا تتعدي. وبنبدا نشوف فنانين بتتطوع انها تبرأ نفسها من الشيوعيه. همفري بوجارت واحد من اللي كانوا متهمين بالشيوعيه ابتدى يجيب ورا، ورجع بعد كده كتب مقال بيقول بخط واضح انا لست شيوعي، وارجو الشباب في التلغراف والقاهره 24 تركز مع الكلام ده. الراجل وصف ان هذه الرحله غلطه وحماقه وانا بعتذر الا اكل العيش. وصحيح يا عزيزي ان هذا الاعتذار انقذ مسيرته، بس خليني اقول لك ان حتى هذا الاعتذار ما كانش اوبشن عند ناس تانية كتير. ناس ما قدرتش تتراجع ولا تلاقي باب ترجع تاني من خلاله، خلاص صدر عليها الحكم وتم تنفيذه. الكل يا عزيزي بقى مرعوب لا يطلع له ورقه تقول او توحي بانه كان متعاطف او حضر اجتماعات مع الشيوعيين او بيفكر تفكير في اشتراكيه، احتكار سلع، تسخير عماله، كروته في الماتيريال. انت تمام اول ما تلاقي عندك تعاطف. لا يا عزيزي، لو اسمك اتجاب جنب سيره اسم واحد مشبوه انت كده مش هتشتغلها تاني، انت بقى تسيب الفن وترجع تفتح محل بيتزا في الرحاب. المنتجين بداوا ان هم يكنسلوا ابطال سينما عشان يبانوا ان هم وطنيين ومع الراسماليه وضد الشيوعيه. مفارقه يا عزيزي ان رئيس لجنه الانشطه غير الامريكيه اللي كان بيعمل الحوار مع هذا السيناريست اللي ماسك صناع السينما يقول لهم انت شيوعي وانت مش شيوعي وكده، بعد سنتين بيتقبض عليه بتهم فساد واحتيال ضريبي. لا شفت الوجه الاخر الراسماليه ما تطوعوش للاخر. الفرق الاكبر يا عزيزي ان هو تقريبا دخل نفس السجن الفيدرالي اللي اتبعت له ناس من الفنانين اللي هو حابسهم. ما نعرفش ايه اللي حصل جوه، بس غالبا رقص للرجاله في العنبر. ما انت دخلت عقر دار السينمائيين انت اللي حابسهم. اللي بحكي لك عنه ده جزء من موجه خوف هستيريه ضربت امريكا كلها. الاتهام في الشيوعيه ممكن يبقى اخطر من الاتهام جريمه قتل، لان الشيوعيه معديه. شبهه صغيره يشار عليها هذا الرجل ممكن تمحي حياته وكارير انسان بالكامل. التاريخ بيسمي هذه الفتره بعد كده بالمكارثيه على اسم السيناتور جوزيف ماكارتي، الراجل اللي هيبقى ترند جدا في الخمسينات. عارف يا عزيزي المحامين اللي هم بتوع الفنانين اللي بيرفعوا قضايا على الفنان والفنانه، مش هقول اساميهم، هم والمذيع اللي معاهم، الراجل ده عدته على التلفزيون بفلوس. الراجل ده كل حركه ليه على الريسيفر بدعوه قضائيه، ربنا يحفظنا. جوزيف ماكارتي هيعتبر نفسه الشخص المسؤول عن انه يقفش الشيوعيين في كل حته في الولايات المتحده الامريكيه. بعد ما سمعت الكلام ده يا عزيزي خليني افاجئك واقول لك ان كتير من المحاكمات اللي انا اتكلمت عنها دي اكشلي حصلت قبل ماكارتي. يعني بشكل او باخر المسرح كان متسطب لصعود هذه الشخصيه، ولكن ماكارتي بيبقى هو النجم الاوحد لهذه الموجه لدرجه ان الحقبه بتسمى باسمه. عشان نفهم يا عزيزي ازاي وصلنا لهذه المرحله لازم نرجع ورا شويه. الخوف من الشيوعيه ليس وليد هذه اللحظه. الخوف من الشيوعيه فعليا بدا في امريكا بعد الثوره البلشويه في روسيا. عمك لينين بعد ما عمل ريتويت للمانيفستو امريكا خافت واوروبا خافت. من سنه 19 لسنه 20 امريكا كانت عايشه اول موجه خوف، موجه بتتسمى بالخطر الاحمر. اضطرابات كتيره، توتر في الشوارع، قنابل يا عزيزي بتتبعت في البريد للمسؤولين. بعدها بنشوف تفجيرات يونيو 1919، واحده منهم كانت قدام بيت وزير العدل شخصيا. وهنا الحكومه بتحمل المسؤوليه كامله للشيوعيين والاناركيين. وزير العدل بيرد شخصيا بحمله اعتقالات واسعه. شايفين العدل ما لقيتوش حد تعملوها فيه غير فيا، انا القاضي، كنتوا تعملوها طيب في بتاع التموين وكنت هبرئكم. موجات الاعتقال دي اتسمت بغارات بالمر، بيتقبض فيها على 6000 شخص في 36 مدينه. كتير من هذه الاعتقالات تم تنفيذه بشكل غير قانوني ويمكن كمان بعيد عن التنظيمات المستهدفه، فكانت حمله انتقام بغض النظر. الامريكان كانوا بيلوشوا، وفي الاخر بنشوف تقريبا 600 مواطن بيترحلوا بره امريكا. وبالرغم من قله العدد الا ان كانت الرساله واضحه، الدوله الامريكيه مستعده انها تسحق حقوق الانسان باسم الحرب على الخطر الاحمر. بالمر وزير العدل كان شايف نفسه مرشح محتمل للرئاسه تحت شعار القانون والنظام. في نفس الوقت اسس جوه مكتب التحقيقات الفيدرالي قسم مخصوص عشان يلاحق الجماعات التخريبيه، وحط على راس هذا القسم شاب اسمه جي ادجار هوفر. الشاب ده هيكبر بعد كده بسم الله ما شاء الله ويحلو ويصبح مدير الاف بي اي، ولسنين وسنين هيصبح واحد من مهندسي هذا الخوف في العصر المكارثي. المؤرخين بيسموا هذه المرحله اللي كانت في الاول يعني بالفزع الاحمر الاول. شافوا فيها بروفه صغيره للي هيحصل بعد كده في الحرب العالميه الثانيه، وبالتحديد وقت الحرب البارده. بنشوف بعد كده في العشرينات والثلاثينات الخوف في هذه المرحله كان هادي ومتراجع شويه. انت عارف يا عزيزي ان الحرب التاريخيه بين الراسماليه والشيوعيه على توزيع الثروات. في العشرينات والثلاثينات كان هناك كساد عظيم، لم يكن هناك ثروات، هنوزع ايه؟ فتمام يلا نتصالح. فالاثنين كانوا
قاعدين في الكساد العالمي كده زي فيلم الالماني، حاله حزن متتاليه. المشكله يا عزيزي بتحصل امتى؟ لما الكساد العالمي فجاه كده يخلص. الله بقى في ثروات، في ناس عايزه توزعها، في ناس عايزه تحتفظ بيها. المهم يا عزيزي بتحصل زي ما انت عارف الحرب العالميه الثانيه، وامريكا زي ما انت عارف بتروح تتحالف مع الاتحاد السوفيتي عشان يروحوا ينطروا هتلر. بينطروا هتلر وبينطروا الامبراطورات القديمه، اتخر يا بريطانيا اتخر يا فرنسا، ويلا ننزل بيست على مين هيحكم العالم. وبتبدا هنا يا عزيزي ما يعرف تاريخيا بالحرب البارده، كولد وور. بيصبح هناك خناق على مستوى الدول على مين هيتصدر الجدول. كل واحد بيعمل حاجه الثاني بيعلي عليه. هتودي كلب القمر هودي انسان، كل واحد هيعلي على الثاني. هتخش لي بسبوتك هعمل لك ابولو، هتعمل نوويه هعمل لك هيدروجينيه. هنفضل نعلي على بعض كده من غير ما نحارب بعض بشكل رسمي. هتديني في كوبا هديك في بوسنا وهرسك لاني هرسك. المرحله دي يا عزيزي بترجع الخوف القديم من السوفييت، الخوف اللي كنا شايفينه في العشرينات بعد الثوره البلشفيه ابتدى يبقى موجود وحاضر بقوه بعد الحرب العالميه. وكمان زي ما انت عارف كويس الجاسوسيه السوفيتيه كانت عامله شغل الله ينور. وارجع شوف حلقه الجاسوس السوفيتي الشهير، طبعا ده كان وقت الحرب العالميه الثانيه، بس احنا شفنا شغلهم وعارفين ان هم جامدين. واسالوا بوتين. معلش يا عزيزي احيانا بتفلت مني فبطلع رامي عيات في النص، ممكن قلبك المخبر الاقتصادي معايا قناه يعني فبلعبه. لو تفتكر يا عزيزي كان عندنا قصص جاسوسيه زي الفيزيائي كلاوس فوكس، الراجل اللي كان مشارك في مشروع القنبله الذريه في امريكا. بسم الله ما شاء الله كان فاتح لايف وعمال يسرب للسوفييت دليلك لعمل القنبله النوويه، لحد ما السوفييت قدروا ان هم يفكروا اول قنبله سنه 1949. عندك قضيه ثانيه زي الزوجين الامريكان، راجل مهندس كهرباء وزوجته مربة منزل، الاثنين برضو اتقبض عليهم بتهمه تسريب اسرار القنبله الذريه للسوفييت. واضح ان احنا كامريكان بنتص. الشاهد في القضيه دي كان اخو الست مرات المهندس اللي كان شغال فني في مشروع منهاتن، وغالبا كان بيسرب هو كمان معلومات معاهم، وغالبا اصلا هو شهد عليهم عشان يخفف الحكم بتاعه. تسليم اهالي بجد. الزوجين يا عزيز اتحكم عليهم بالاعدام والقاضي رفض كل الاستئنافات. لا ترومان وافق على العفو ولا ايزنهاور اداهم اطلاق سراح مشروط عشان نشوفهم بيتعدموا سنه 1953 على الكرسي الكهربائي كاول مدنيين امريكان يتم اعدامهم بتهمه التخابر. فكره الجاسوس الشيوعي المتخفي ما بقتش مجرد هزاعه، ده بقى رياليتي. والسياسيين يا عزيز بقوا يستغلوا الموضوع ضد بعضيهم. فحد زي ترومان مثلا كان بيضغط عليه الناس اللي من الاحزاب الثانيه، الجمهوريين كانوا مبهدلينه، انت ادارتك اداره متساهله مع الشيوعيه. فعشان يصلح ده بقى بيرد بالاكستريم. فبنشوف يا عزيزي ترومان بيعمل حاجتين مهمين جدا جدا. اولا بيعلن عن مبدا ترومان لاحتواء الشيوعيه بره امريكا. مبدا ترومان ده باختصار ببساطه يعني كان وعد رسمي من امريكا ان مفيش شيوعيه هتحصل هنا. انا كامريكا هساعد اي بلد مهدده انها تقع تحت نفوذ الشيوعيين. انا كامريكا هساعد اي بلد انها ما تبقاش شيوعيه. اي بلد حاسه انها ايه ده انا بيجي لي الاعراض قولي لي كلميني انا هاجي اعالجك، هاجي اساعدك تطرد الشيوعيين. فلوس سلاح حرب اعلاميه بروباجندا انا معاك، شغل كله بلوكاله. امريكا هنا بتحاول تمنع تمدد الاتحاد السوفيتي قبل ما يوصل الحدود الامريكيه. دي كانت اول حاجه. الحاجه الثانيه اللي ترومان عملها انه بيصدر امر تنفيذي بانشاء ما يعرف ببرنامج ولاء الموظفين الفيدراليين. معنى الكلام ده ان اي موظف حكومي او اي موظف مقدم على وظيفه فيدراليه لازم نسكانه، نعرف عن افكاره، اسراره، اجتماعاته، اصدقائه. ولو لمحنا كتاب ادب روسي مترجم ما يتعينش عندنا. ارجوك يا استاذ اللي بتكتب لي دوستويفسكي خف شويه، خف لعمك مكارتي يطلع. خليني اقول لك يا عزيزي ان ملايين من الموظفين تم عمل ليهم ما يعرف بفحص الولاء، من 3 ل 4 مليون امريكي. خد بالك يا عزيزي ده في الخمسينات اتاخد منهم مسحه هويه. الحقيقه يا عزيزي ان اللي اتفصلوا من كل ال 4 مليون دول كان تقريبا 400، عدد بسيط. ولكن كون ان كان في اختبار، كون ان كان في فحص، كون ان كان في قلق، خلى الناس كلها قلقانه. وبالاخص لما تيجي تفكر ان حاجه زي الولاء والتعاطف دي حاجات مطاطه، دي حاجات ما لهاش تعريفات واضحه. يعني ايه متعاطف مع الشيوعيه؟ يعني انا لو شايف ان مديري ده بيقبض كتير عشان هو فوقي، هل ابقى انا كده متعاطف مع الشيوعيه ولا انا بس موظف متضايق؟ والناس اللي فوق عايزين يقيسوا درجه ولاء لامريكا. طب اطلعها له ازاي دي؟ اطلع له الولاء ده ازاي؟ الفكره هنا ان انت مش لازم تبقى عضو شيوعي عشان يبقى اسمك بتشارك في الشيوعيه او متعاطف مع الشيوعيه. هو احساس عام. زي ما قلت لك اسمك لو كان على عريضه قديمه او اجتماع حضرته زمان انت ممكن تترمي في السجن. ارتباطك بجمعيه خيريه لها سمعه شيوعيه ممكن برضه يدخلك السجن. عندك مثلا يا عزيزي قصه فيها كوميديا سوداء. موظف كان شغال في الارشيف كان منضم وقت الحرب العالميه الثانيه لحمله بتقاطع المنتجات اليابانيه. اشرار اعداء بنقاطعهم. المحققين بقى لما جم بصوا على الحركه دي
بعد سنين من الحرب العالميه الثانيه. قال لك على فكره الحركه دي عندها ميول يساريه، انت شخص كنت بتدعمها يبقى انت اسمك في الليسته، يبقى انت يجب ان تحاكم. موظف تاني اتفصل لان كان عنده نسخه لكتاب لماركس، كتاب راس المال، وبالرغم يا عزيز ان هو في التحقيقات قال انه كان كتاب ممل وخلصه بالعافيه وما فهمتش حاجه، الا انه اتفصل وخسر القضيه. انا يا باشا مش بنكر الشيوعيه، بس والله ما انبسطتش هناك. الفكره هنا ان انت مش بتعاقب على انت عملت ايه وما عملتش ايه، انت بتعاقب على انت بتفكر ازاي. كتير من المؤرخين كانوا شايفين اللي ترومان عمله ده عمل شرحيه لمنطق التخوين، وهو ده اللي مهد الطريق لواحد زي السيناتور ماكارتي، الراجل اللي استخدم نفس الادوات ولكن بصوت اعلى وبجرأه اكبر. والنموذج الفيدرالي اصبح مثال يحتذى به. الولايات والمدن عملوا برامج ولاء خاصه بيهم. اللجان يا عزيزي اللي كانت بتحارب الفاسيه والنازيه بعد الحرب العالميه الثانيه لقوا نفسهم عواطليه، فالكونجرس بص لهم كده وقام قال لكم طعنين فاضيين، ما تروحوا تحاربوا لنا الشيوعيه. وبالفعل ده اللي حصل. وخليني احكي لك على قضيه ألجر هيس سنه 1948. عمل هيس ده كان دبلوماسي كبير في وزاره الخارجيه، رجل من النظام، رجل من الحكومه. الراجل ده يا عزيزي كان له دور كبير جدا في تاسيس الامم المتحده. بيحصل بقى ان هذا الدبلوماسي المرموق اللي له اهميه بالنسبه للحكومه الامريكيه بيطلع له صحفي وعضو شيوعي سابق يتهمه انه جاسوس. عمك هيس يا عزيزي بينكر، والجماهير بتبقى قريبه انها تصدقه. انت تبدو ان انت كده فيك حاجه راسماليه، لحد يا عزيزي ما بيطلع له نائب جمهوري شاب اسمه ريتشارد نيكسون، قفش في القضيه وحلف انه مش هيسيب الراجل غير ما يثبت انه شيوعي. فضل يضغط ويدور على دليل ان الراجل ده شيوعي. يا جماعه دوروا كويس، اكيد في دليل موجود هنا ولا هنا، لحد يا عزيزي ما المحققين هيلاقوا الدليل في اخر مكان ممكن يتوقعوه. راحوا المزرعه بتاعه عمك هيس وقعدوا يدوروا لحد ما يجوا عند ثمره قرع، يحسوا كده مع الخبطه انها مجوفه شويه، فيا ترى دي سكرها زياده ولا جواها دليل زياده. بيفتحوا يلاقوا مايكرو فيلم فيه وثائق سريه. الادله دي بتتسمى باوراق اليقطين، لو كنا في مصر كنا نسميها حادثه الكنتالوب. وبالرغم يا عزيزي انها دليل حلو في مكان مستخبي يلبسه سجن، الا ان القانون كان في مصلحته. ليه؟ لان مده التقاضي على التهمه كانت خلاص عدت، فما يقدروش يتهموه بانه جاسوس، ولكن بيقدروا يتهموه بانه كذاب. انت حلفت واقسمت ان انت مش شيوعي وانت شيوعي، وعرق العسل يشهد. وانت عارف يا عزيز الامريكان ممكن يحدوا لك اي حاجه الا الاوث، الا ان انت تخون كذبه، اوعى تحنث بالقسم. طبعا يا عزيزي هذه الحادثه خلقت بلبله في المجتمع الامريكي، بالاخص زي ما قلت لك ان الناس كانت مستعده تصدقه، ولكن كون ان هو كذب وده تاني حد امريكي مرموق دبلوماسي جوه المطبخ، فده بالنسبه للمجتمع اكد للناس ان مش كل الناس مجرمه، ولكن في شيوعيين بجد، في شيوعيين ممكن يكونوا جوانا جنبنا في حكومتنا بيتامروا علينا. الاحساس ان في طابور خامس جوه الدوله بقى احساس شبه يقيني عندنا. وطبعا هنا ريتشارد نيكسون بيطلع نجم، هداف الدوري الانجليزي. ثانيه واحده يا ابو حميد، ايه دليلك على الكلام ده؟ مش عايز يا عزيزي احرق لك الاحداث، ولكن نيكسون هيبقى الرئيس الامريكي 37. قد تظن يا عزيزي ان الامريكان بيتحاملوا على السوفيت، ان في ظلم يعني، ولكن الامريكان بصراحه كان حقهم يخافوا، خصوصا سنه 1949 لما الامريكان بيتفاجئوا ان السوفيت بيفجروا اول قنبله نوويه. بعدها باقل من شهرين ماو سي تونج بيعلن عن تاسيس الجمهوريه الصينيه الشيوعيه. تبقى انت امريكا عمال بتلم لنا 4 شيوعيين هنا على 10 في هوليوود، وفجاه في نص مليار بني ادم انضم للشيوعيه. في سنه واحده يا عزيزي روسيا بقت نوويه والصين بقت حمراء، وروسيا بقت نوويه عشان تسريبات من علماء عندك، علماء في المنهاتن بروجكت اللي انت صرفت عليه. هنا امريكا بتتحول بالمصطلحات السياسيه الى خروقه وبتبدا تخاف. طبيعي ان انت تحس ان المعسكر الشيوعي بدا يكسب. السياسيين بيدركوا شعار هو لوست تشاينا، ومن هنا بدا الجمهوريين يستغلوا الموضوع ده عشان يحققوا مكاسب سياسيه. واحد من اهم هؤلاء زي ما قلت لك يا عزيزي هو جوزيف ماكارتي. ماكارتي يا عزيزي فلاح من ويسكونسن، اتولد سنه 1908، درس القانون لحد ما كبر وبقى قاضي محلي. في الحرب العالميه الثانيه حارب مع المارينز وقعد على كرسي مجلس الشيوخ وهو عنده 38 سنه 46. ولكنه في هذا الوقت يا عزيزي كان مجرد سيناتور باهت بيدور على قضيه تلمعه، والفرصه بتجيله سنه 50. كان معزوم يتكلم في حفله تبع الحزب الجمهوري، وكان محضر خطاب عن ازمه الاسكان، عايزين الشباب تسكن، عايزين مطارح رخيصه للشباب. فهم يا عزيزي بيقابل سيناتور جمهوري، فبيقول بقول لك ايه، انا قاعدين في الشغلانه دي وعارف ان الخطاب ده مش بياع، عايز تبان اتكلم عن مخاطر الشيوعيه، ده موضوع حراق، لكن اسكان بقى وحدات سكنيه ونص تشطيب وربع محاره لا، وما تحلش مشاكل حد لا يفتكروه شيوعي. هوب ماكارتي بيطلع على المنصه يرفع ورقه وقلم ويقول الورقه دي فيها اعضاء عندهم ميول شيوعيه معانا في هذا الوطن، قائمه فيها 205 اسم معروفين في وزاره الخارجيه، وبالرغم من انهم معروفين الا انهم ما زالوا شغالين في الوزاره. وانا بحذر 205 اسم معروفين، ممكن اقوله لكم اسم. طبعا الحاضرين كانوا في حاله من الصدمه، لان الكلام ده لو صح دي مش هتبقى وزاره خارجيه، دي هتبقى مصفة مكرونه مخترقه ومخرمه من
كل حته. في الغالب الرقم يا عزيزي كان مجرد فرقعه اعلاميه، لان الصحافه لما فضلت تسال ابتدى ينزل معاهم بالارقام، فضل يفاصل لحد ما وصل ل 100. بس ستيل الافكت كان هو السيناتور بيقول ان في ناس لها ولاء شيوعي موجودين في الحكومه وترومان سايبهم. ترومان الرئيس الديمقراطي سايبهم. في شويه اسابيع مكارتي هيتحول من مجرد سيناتور الى نجم في البرامج التلفزيونيه، مكتبه عمال يستقبل جوابات وتبرعات. ناس شايفه ان الراجل ده هو اللي بيقول الحقيقه، ده صوت الحقيقه. الراجل بيحصل على تأييد الشعب الامريكي. اتهم يا مكارسي واحنا وراك. عشان يا عزيزي في اواخر مارس 1950 الراجل يبقى نجم وبزخ ولامع وكل حاجه، والصحافه تخترع كلمه المكاسيزم، الكلمه اللي بتعبر عن طريقه مكاسي. اتهامات كبيره، ارقام جذابه، ادله مش ممسوكه، والاهم من كل ده صوت عالي وكاريزما في الميكروفون. والاخطر من كل ده ان قيادات ونخب الحزب الجمهوري كانت بتشجع كل ده. انت شايف احنا رايحين فين؟ زعيم الجناح المحافظ في الحزب الجمهوري كان بيقول له افضل اتكلم، ولو في قضيه ما كملتش معاك خش على اللي بعدها على طول. بمعنى ان اثاره الشك هي مكسب سياسي حتى لو لم يكن هناك اثبات. خبر ان فلان الفلاني شيوعي هيجيب ريتش اعلى من التكذيب. كل ده خلى مكارسي يحس ان هو محمي من فوق ومتشال من تحت على الاعناق. ده الصوت اللي الناس عايزه تسمعه. طبعا كان في اقليه جوه الحزب كان شايفه ان اللي بيحصل ده تجاوز. واحده من الاصوات دي كانت نائبه اسمها مارجريت سميث، هي وست اعضاء تانيين من الجمهوريين وقفوا قدام هذا التيار، وصفوه بانه استغلال للخوف والجهل والتعصب. وصحيح ما قالتش اسم مكارثي، ولكن الكل فهم انها بتتكلم عن مكارثي. ومكارثي بنفسه رد عليها وقال على اخر الزمن انا هسمع بقى الاستاذه سنو وايت والاقزام السته اللي معاها دول. كان حراق ودمه خفيف. هو عزيز الحزب الجمهوري كده قد يكون فاسد وسلطوي ودموي احيانا، ولكن دمه زي العسل. والحزب الجمهوري كمان راح معاقب هذه النائبه. بعدها بكام اسبوع بتحصل الحرب الاهليه الكوريه، وده يا عزيزي كان خبر سعيد جدا لعمك مكارتي، لان ترومان عشان حاسس بان في نقص بيقرر ان هو يخلي امريكا تشارك في هذه الحرب. فمش بس فلوس وسلاح وبروباجندا، لا انا هبعت قوات اي نعم تحت رايه الامم المتحده، ولكن هبوت ماي سولجرز ان اكشن عشان يحاربوا المد الشيوعي، عشان اثبت للجمهوريين ان انا عندي مشكله مع الشيوعيين. هدخل ضدهم في حرب مسلحه في قلب اسيا. الحرب الكوريه خلت خطاب مكارثي اقوى واقوى. فكر فيها، مش معقول يا جماعه يبقى اولادنا الامريكان بيحاربوا الشيوعيه من بره وبيموتوا كالعاده في الحروب اللي هم بيطلعوها من غير اي معنى. فازاي كل ده يبقى بيحصل بره واحنا حكومتنا وزاره الخارجيه بتاعتنا تبقى مش نظيفه منتخه بالبقعه الشيوعيه الحمراء؟ مجلس الشيوخ يا عزيزي بيقرر بعد كده ان هو ما يسيبش اتهامات مكارثي مجرد اتهامات، عشان برضه نحسس الامريكان ان احنا جديين في ان احنا نبحث عن الشيوعيين. فبتظهر لجنه عشان تحقق في الاسماء اللي هو بيقول عنها. فاستدعوه وقالوا له اتفضل هات ادلتك ويلا نبدا البحث عشان نلاقي الناس دي. مكارثي يا عزيزي بيقدم قوائم اغلبها مقتبس من تقرير قديم، وتقدر تقول يا عزيزي انه لم يقدم جديد لهذه اللجنه. عشان يا عزيزي اللجنه تطلع بعد شهور وتقول انها بصت على الاسماء وبصت على الادله ووجدت ان ده كله خدعه واحتيال. وهنا قد تتوقع ان خلاص مكارثي كده اتكشف قدام الناس، فالمفروض ان هو يتراجع ويهدى ويبدا يرجع لمشاكل الاسكان. هو الراجل يا عزيزي عمل حركه طرمبيه، وانا بحكي القصه دي كلها لسبب، وقام قالب على اللجنه. قال اللجنه دي نفسها بتتستر على الشيوعيين وبتهمون انا. لا ده كمان قام خسر السيناتور رئيس اللجنه في الانتخابات اللي بعدها، راح مفبرك له صوره وهو واقف جنب زعيم الحزب الشيوعي. طبعا ده يا عزيزي في الخمسينات، النهارده احنا في عصر الاي اي، فشو ده ممكن يكون بيحصل باشكال عامله ازاي. والرساله هنا كانت واضحه وصريحه، اللي هيقف في وش مكارثي مش بس هنتهمه ونقول عليه شيوعي، لا ده كمان ممكن يخسر كرسيه. وبعد يا عزيزي 7 شهور من خطابات مكارثي الكونجرس بيمرر قانون يجبر المنظمات الشيوعيه بانها تكشف عن اعضائها وتسجل نفسها بشكل رسمي عند وزاره العدل. ده غير ان ابتدى بقى في حركات تقييد على صف الشيوعيين مثلا، وتضييق الفرص عليهم في الوظائف الحكوميه. مش بس كده، الحكومه بقى عندها صلاحيات اكبر انها لو شكت في حد تحتجزه. خليني اقول لك ان ترومان نفسه اعترض وعمل فيتو على هذا الكلام. يا جماعه القانون ده بيكسر فكره الحريات المدنيه في امريكا، القانون ده بيشوه صوره الولايات كبلد حر. احنا عندنا تمثال اسمه تمثال الحريه، ارض الاحلام، ما ينفعش. ولكن اللي بيحصل ان الكونجرس بيكسر الفيتو باغلبيه كاسحه، وتفضل قوانين مكافحه الشيوعيه شغاله. المشكله يا عزيزي ان انت ممكن يحصل لك اتهام واللجنه تحقق وما تلاقيش حاجه، او اللجنه تحقق وتلاقي حاجه بس المحكمه تيجي تحقق اكتر وتلاقي ان انت بريء. بس خلاص هنا البراءه ملهاش اي ثلاثه لازمه، انت سمعتك راحت. مكاسيه يا عزيزي ما وقفش عند السياسيين بس، لا ده بقت تشمل كل حد. اي حد كان بيرفض ان هو يوقع قسم الولاء او يجاوب على اسئله متعلقه بافكاره كان بيتقبض عليه، كان بيتم اتهامه.
في نوفمبر 1952 انتخابات الرئاسة بتحصل، والجمهوريين يا عزيزي بيرجعوا للكرسي بعد 20 سنة ديمقراطيين. الجنرال دوايت ايزنهاور بيصبح رئيس سنة 53. ناس كتير افتكرت ان نفوذ مكارثي هيبدأ ينكمش كون ترومان طلع من البيت الابيض، ولكن اللي بيحصل كان العكس تماما. انتصار الجمهوريين الساحق سنة 1953 خلى قيادات الحزب في الكونجرس يشوفوا ان ده الراجل كان واحد من الاوراق اللي خلانا نكسب، احنا كسبانين عشان الراجل ده كان بيتهم، اذا دعه يعمل، دعه يتهم، دعه يمر. وفي يناير 53 مكارثي بقى عنده منصة رسمية، بقى رئيس لجنة العمليات الحكومية، ومعاها اللجنة الفرعية الدائمة للتحقيقات، يعني بقى معاه ميزانية وفريق عمل وتحقيقات. وهنا مكارثي بيجيب واحد اسمه روي كوهن وخلاه كبير مستشاري اللجنة، وجي ديفيد شين شاب غني وارث فنادق كبيرة، والاثنين متحمسين جدا لمكارثي ومشروعه ضد الشيوعية. خليني اقول لك الواد الغني ده كان بيشتغل من غير فلوس، متطوع واهب نفسه ضد حقوق العمال. وجود مكارثي جنب الاثنين دول ادى الفكرة ان دول فريق هجومي، الام اس ان بتاع برشلونة كده، وده فتح قدامهم محارب جديدة عشان نشوف مكارثي بيتعدى الحدود كلها ويبدا يتهم المفروض ما نتهموش مين، الجيش الامريكي ذات نفسه، انتم شيوعيين. بالتحديد كان بيتهم ما يعرف بفيلق الاشاره. وفي جلسات التحقيق مكارثي بيهين احد الجنرالات وبيقول له انت لست كفء عشان تلبس اصلا زي الرجل العسكري. المفارقه هنا يا عزيزي ان احنا كنا امام راجل قضيته وخطبته كانت على الاسكان فوق المتوسط، الشباب تسكن في سوبر لوكس يا حكومه، كنا جايين نتكلم في قضايا المدنيين، دلوقتي احنا بنتهم الخارجيه وهوليوود والجيش. طبعا عزيزي هنا بعد ما قلت كل هذا الكلام ممكن تسالني ابو احمد اني ملاحظ ان احنا الموضوع ما بهواش شويه. ابو احمد هي مش بهواي بس، دي ريحتها فاحت. بالفعل الناس بدات تحس ان الخوف تحول الى توحش، تحول الى بارانويا. خليني اقول ان مشاكل مكارثي مع الجيش الامريكي ما وقفتش لحد هنا. فاكر يا عزيزي جي ديفيد شين المستشار الغني بتاع الفنادق، هو ده جاله استدعاء في الجيش الامريكي، يلا محتاجينك عشان الحرب. فالمستشار الثاني اللي هو كوهين ده كان عايز يوصي عليه عشان تجيله خدمه مرتاحه، الراجل يعني معانا وغني، انت فاهم يعني محتاجين نوصي عليه. وفضل هو ومكارثي يضغطوا على الجيش عشان يدلعوا الواد في التجنيد. هنا الجيش بيقدم شكوى رسميه بتفاصيل هذه الضغوط، يا اخوانا في 2 بيضغطوا علينا عشان ندلع الواد. هنا مكارثي بيعلي وبيقول ان الجيش محتجز شين الرجل الغني، محتجزينه كرهينه عشان يمنع ان احنا نفتش جواه على الشيوعيين. وهنا بتحصل مواجهه بين مكارثي والجيش قدام الشعب الامريكي. اتعرفت بعد كده هذه المواجهه بجلسات الجيش مكارثي. بنشوف حاله يا عزيزي تلفزيونيه وعالميه ما تتشافش غير في كاس العالم، جلسات بيتم بثها على الهواء، ملخصات يوميه للي بيحصل، تغطيه حصريه على اون سبورت. 36 يوم امريكا كلها كانت بتشوف هذه الجلسات. مكارثي عصبي، صوته عالي، اي حد بيعترض على اللي بيقوله بيقوم مزعق فيه ويقطعه ويقول انه متواطئ مع الشيوعيين، واي حد بيشوش على كلامي يبقى بيشوش على ادانه الشيوعيين. على الناحيه الثانيه الجيش جاب محامي هادي وعاقل 63 سنه، جوزيف وولش، شخص هادي بيرد بثبات وبيحرك مكارثي قدام اللي بيفهم. صراحه يا عزيزي الجمهور بدا يميل لصوت العقل، خلاص بقى يا عم ده انت امريكي جدا. بيفضل الوضع ماشي كده لحد ما بتيجي لحظه الانفجار، اللحظه اللي بتقلب موازين كل حاجه. مكارثي عمل حركته الشهيره، ساب اصل قضيه وعمل اللي بيعرف يعمله كويس، هيطلع سلاح التشهير ويلوش بيه في وش الناس. اختار خطه هجوم قد تكون غشيمه، قرر ان هو يهاجم محامي شاب من محامين جوزيف وولش. المحامي ده يا عزيزي كان اسمه فريد فيشر. مكارثي طلع قال ان المحامي فيشر ده عنده ماضي شيوعي. الواد ده وهو طالب كان بيحضر نشاطات نقابه اسمها نقابه المحامين الوطنيه. النقابه دي بايه؟ الاف بي اي كان شايف انها واجهه يساريه وكله معاه بالمستندات اهو. ولكن اللي مكارثي ما قالوش او ما اهتمش انه يقوله ان خصمه جوزيف وولش المحامي كان عارف القصه دي من بدري عن تلميذه، وانه ساله من اول ما اشتغل معاه هل في حاجه يا ابني في ماضيك ممكن تستغل ضدك؟ فهنا المحامي الصغير فيشر اعترف له وقال له عن القصه دي. فكره بقى يا عزيزي ان قبل ما الكلام ده يحصل كان هناك اتفاق ضمني من روي كوهن المساعد بتاع مكارثي، فاكر، اتفق مع جوزيف وولش ان الحكايه دي ما تتذكرش، احنا بينا جدال معين تلميذي ملوش دعوه بيه. بس اللي حصل زي ما انت شفت ان مكارثي كسر الاتفاق وضربهم تحت الحزام. الراجل لما اتزنق قرر يلوش زي ما بيلوش، بس المره دي كوهن نفسه المساعد بتاعه كان عمال يشاور له ويقول له يا ابني غير الموضوع، لانه كان شايف ان كده في كارثه جايه. كارثه جت من جوزيف وولش، الراجل اللي حاول يمسك غضبه قبل ما ينفجر في وش مكارثي ويقول له لحد قبل اللحظه دي ما كنتش مدرك قد ايه انت انسان قاسي، قد ايه انت شخص متهور، انت قررت
تنهي حياه شاب متفوق من جامعه هارفارد، شاب بيبدا طريق مهني محترم وشريف. عمري ما كنت اتخيل ان نائب سيناتور في بلد بتقول عن نفسها انها بلد ديمقراطي وبلد الحريات ينحط لدرجه انه يحط راسه براس شاب صغير ويقرر ان هو يحطمه ويحطم نفسيته على الهواء قدام امريكا كلها. مكارثي حاول يرد على الذئب بزعيق، ولكن ويلش قطعه المره دي وقال له انت خلاص قلت وعملت بما فيه الكفايه، بلاش نقتل الشاب ده اكتر من كده. استاذ مكارثي انت شخص عديم الذوق، عديم الانسانيه. خليني اقول لك يا عزيزي ان هذه الخطبه كانت مؤثره جدا، بالرغم ان هو كان بيقول كلام واضح، كلام مش مختلف، واكيد في ناس كتير قالت الكلام ده، ولكن زي ما تقول فجاه كده القاعه سكتت، فجاه كده القاعه سمعت، فجاه كده الناس حست ان ايه ده، الراجل ده بيقتل شبابنا، بيقتل موظفينا. وفي لحظه تنوير سينمائيه كأن حد رفع الغطا من على العيون والقاعه بتنفجر في تصفيق طويل للكلام اللي بيقوله جوزيف. مشاعر الاستفزاز اللي حصلت خلال الاسابيع بتاعه المناظره، ومشاعر الغضب والكبت اللي كانت بتحصل من سنين، كل ده زي ما تقول انفجر على الهوا مره واحده، وكأن اخيرا حد قال بصوت مسموع على التلفزيونات ان ده تهريج، الراجل ده ما عادش عنده اي احساس بالشرف. الكاميرات نقلت رد فعل مكارثي وهو متلخبط ومش فاهم الضربه جات له منين، وعلى حسب شهادات ناس كتير كانوا قاعدين مكارثي بيبص لمساعدينه وبيقول لهم ايه اللي حصل ده، انا مش فاهم. اللحظه دي نقدر نقول انها كانت بدايه النهايه. الصحف بتطلع تاني يوم وبتقول ان مكارثي اتكشف واتعرى امام الشعب، واستطلاعات الراي اللي حصلت بعد الجلسات دي بينت ان شعبيته انهارت حتى بين اكتر الناس اللي كانت بتدعمه. بقى في نظر ناس كتير ده الراجل اللي بيهين الجيش، الراجل اللي بيحطم احلام الشباب الصغير، مستحيل يبقى منقذ الامه. وبعدها بشهور في 2 ديسمبر سنه 54 مجلس الشيوخ بيصوت باغلبيه ساحقه على ادانه مكارثي، 67 صوت مقابل 22. تم الاجماع ان هذا السلوك منافي لتقاليد المجلس. الديمقراطيين طبعا كلهم وقفوا ضده، والجمهوريين انقسموا حواليه. ومن اليوم ده مكارثي تحول الى عضو مهمش لحد ما مات، وبقى اسمه رمز لفن الاتهامات العشوائيه وتسويق السمعه. كل ما حد يتهم حد بدون دليل ويزعق فيه بيتقال كلمه مكارثي. مكارثي مع الوقت ابتدى مش بس يبقى مهمش سياسيا، لا ده كمان بقى مهمش اعلاميا، محدش بقى راضي يستضيفه، بقى عامل زي اشباه الفنانين بعد الترند. وتقريبا حوالين الوقت نفسه كان بدا يدمن الكحول عشان يقضي ايامه الاخيره وحيد منعزل وحزين لحد ما صحته بتنهار، ويموت يا عزيزي وهو عنده 48 سنه في 2 مايو سنه 1957. مش معنى يا عزيزي ان مكارثي مات ان المكارثيه ماتت على طول. الراجل زي ما قلت لك ما بداش الخوف، ولكن هو ركب الموجه اللي صنعها الخوف واللي خلى المجتمع يهدى من حمه الشيوعيه اللي كان فيها. ما كانش قرار سياسي، لا ده كانت فرامل من المجتمع نفسه. الاعلام والمحاكم والمثقفين قرروا ان هم ما يخافوش. واحده من اشهر لحظات كسر القيود دي كان فنان اسمه دالتون ترامبو، ده واحد من ال10 اللي اتحبسوا في قضيه هوليوود اللي حكيت لك عنها في بدايه الحلقه. الراجل ده خرج من السجن سنه 51 وهو محطم ومفلس، بدا يشتغل لسنين باسماء مستعاره لدرجه ان سيناريوهاته بدات تكسب من غير ما الناس تعرف انه كاتبها. يعني عزيزي خليني اقول لك ان في فيلم اسمه رومان هوليداي، الفيلم ده خد اوسكار لافضل قصه فيلم. دالتون ترامبو هو كاتب هذه القصه ولكنه لم يكرم عنها رسميا. وبالك يا عزيزي حاجه زي كده ممكن تبقى تقهر ومؤلمه للمبدع اكتر يمكن من السجن نفسه، لان انا هعمل عمل والعمل ده هياخد جائزه عظيمه زي الاوسكار او البوكر او نوبل للادب او وات ايفر، بس انا مش قادر اطلع اقول العمل ده بتاعي، العمل ده باسمي، انا اللي كاتب، انا اللي اتحرق دمي عليه. اللحظه الفاصله يا عزيزي بتبقى سنه 59 وبيتم الاعلان على الملأ ان ترامبو كاتب السيناريوهات المجهوله. بيتم الاعلان كمان عن فيلم اكسودس اللي هو كاتبه بس هينزل لسه بعد كده. ظلم واضح يعقبه بكثير اعتذار متاخر. وبنشوف يا عزيزي سينمائيين تانيين غير ترامبو بيطلعوا بيعلنوا ان هم كاتبين افلام معينه او ليهم شغل في افلام معينه ما قدروش يقولوا ان هم كاتبينها عشان هذه الحقبه. ولو تفتكر يا عزيزي حلقه شارلي شابلن ان واحد من اهم هذه الرموز كان اكشلي شارلي شابلن نجم الكوميديا، الفنان اللي كان مسافر انجلترا يعرف فيلمه الجديد عشان يطلع له وهو في السفينه وزير العدل الامريكي يسحب منه تصريح الرجوع لامريكا بحجه ان ميوله الشيوعيه. والراجل وقتها لا كان اتحاكم ولا كان هناك حكم قضائي ضده ولا اي حاجه، مجرد شبهه لان الراجل كان بيهزر في المصانع، كان له افلام عن حقوق العمال، قال لك بس ده شيوعي. شابلن يا عزيزي ما بيرجعش وبيروح بعد كده يستقر في سويسرا وبيصبح نجم عالمي بره البلد اللي صنع فيها مكتب. عشان بعد 20 سنه كاملين سنه 1972 اكاديميه الاوسكار بتبعت لشابلن دعوه، تعالى استلم اوسكار فخريه، اوسكار عن مجمل اعمالك. ونشوف يا عزيزي تشارلي شابلن نجم الكوميديا العالميه وهو شيخ واقف على مسرح الاوسكار، وقف يا عزيزي قدام الناس وزي ما بيعمل في افلامه بالظبط سكت، واللي بيملى صوت القاعه بيبقى تصفيق الناس، تصفيق الناس اللي بيفضل مستمر ومستمر ومستمر ويسجل تاريخيا كاطول تسقيفه في تاريخ الاوسكار، تسقيف لمده 12 دقيقه. 12 دقيقه يا عزيزي، نجوم هذه الصناعه بيفضلوا يسقفوا لك لمده 12 دقيقه وكانه اعتذار رسمي من جيل لاحق ما عاصرش الفتره اللي انت عشتها، ولكنه حس بالظلم اللي وقع على هذا المبدع. كمان
كمان يا عزيزي بعد كده القانون بدأ يتغير، بدأ يبقى فيه تحجيم للسلطات اللي ممكن تخلي اي حد انت شاكك فيه تقوم مستدعيه الكونجرس. ما بقاش في حاجه اسمها فضول سياسي، انت مؤمن بايه وبتفكر ازاي والكلام ده، عايز تسال حد اساله اسئله محدده لها هدف تشريعي واضح. وفي نفس اليوم في قضيه شبه دي المحكمه حطت الفرق بين الحديث عن الفكره وبين التحريض على العنف الفعلي الملموس، واسقطت ادانات عن قيادات الحزب الشيوعي اللي اتحاكموا بتهمه الدعايه على افكار ماركس. بدا يا عزيزي طبعا يبقى في حاله تطور، بس الجوهر مش مختلف، الجوهر ما زال ان احنا بنخاف من الاخر، المره دي شيوعيه، بعد كده ما نعرفش هيبقى مين. طبعا زي ما قلت لك الكلام بدا يتغير زي ما شفنا، القوانين، الفن، حاجات كتيره بدات تتغير، ولكن ظل هناك نوع من المكرسيه، نوع من الخوف. مره كان ضد الشيوعيين، بعد كده بقى ضد النازيين والفاشيين، بعد كده رجع للشيوعيين، بعد كده مش عارفين هيروح لمين ولا لمين. الخوف بعد كده بيظل موجود ولكن من كل ما هو مختلف. ومع الوقت تحول اسم مكارثي الى علامه تحذير. كلمه مكارثيزم نفسها دخلت القواميس بشكل رسمي، قاموس ميريام ويبستر بيعرفها بانها مطارده الناس باعتبارهم تخريبيين، والمطارده دي بتحصل باستخدام هجمات شخصيه علنيه غير مستنده على ادله كافيه. بقى الكلمه نفسها وصمه، لما حد يبني سياسه معتمده على الخوف بيعتبروها مكارثيه. الحكايه لم تكن عن سيناتور مشهور او نجوم سينما. مع بداية الألفية سجلات كتير للكونجرس خرجت، وقتها اللجنة الفرعية الدائمة للتحقيقات هتوصف جلسات الاستماع المكرثية على إنها جزء من ماضينا الوطني الذي لا يمكن نسيانه ولا يمكننا السماح بتكراره. بس السؤال بقى فعلا، هل المكرثية صعب إنها تتكرر في أمريكا؟ على حسب ما قال في بوليتيكو سنة 2025 الديمقراطيين والجمهوريين في أمريكا مختلفين حوالين كل حاجة، يمكن ما فيش غير حاجة واحدة، إن في عهد ترامب المكرثية قد عادت. ولكن أكتر فرق مبلور كده وبيلمع بين المكرثية في عصر المكرثية والمكرثية في عصر ترامب، اولا هو العدو اللي بنقابله. مكارثي استغلت زمنه اجماع الديمقراطيين والجمهوريين وملايين الامريكان على العدو الشيوعي، واللي كان وقتها زي ما قلت لك بشكل منطقي ومنهك تماما، كان خطر كبير على امريكا، دول معاهم اسلحه نوويه وانضم وقتها للصين لسه جديد 500 مليون بني ادم تقريبا. المشكله يا عزيزي ان انت لما تيجي تسمع المحللين السياسيين يقول لك ان اكبر عدو لترامب ليس بوتين في روسيا وليس شي جين بينج في الصين، ده اكبر اعدائه هو حلفائه الاتحاد الاوروبي مثلا والديمقراطيين في ارضه. يعني اكبر عدو لترامب واكتر حد يمكن يكون ترامب بيتهمه هم الناس اللي معاه في وطنه، او على تعبير انصاره ذا انمي وذ ان، وهو ببساطه اي حد ضد شخصيه الرئيس. في موظفين حكوميين تم فصلهم بتهمه ايه؟ مش بولائهم للاتحاد الشيوعي او للصين او لقاعده، لا، ده اتهامهم بعدم الولاء لترامب، واتقال بشكل صريح كده. مكارثي كان على حق، ومن غير سخريه اتقال وي نيد تو ميك مكارثي جريت اجين. مانجا. المشكله يا عزيزي ويمكن اللي بتجعل الموضوع اخطر ان كل الاساليب الاعلاميه اللي سخرها مكارثي اصبحت بدائيه جدا بالنسبه للاعلام في عصر ترامب، اللي فيه ايروني غريبه مع كاتب السيناريو. طوفان من التويتات والتيك توكات وصفحه البيت الابيض المفروض ان هي صفحه وقوره لمؤسسه حكوميه اللي تحولت الى ميمز بتشير اي فيلم لترامب وهو بيقضي على اعدائه. انت متخيل يا عزيزي المناظرات السياسيه تحولت الى رتح بالملايات؟ بجد بشوف بوستات عبثيه على صفحه البيت الابيض. يعني الوايت هاوس اوفيشال بيج بتندب اخصامه. اتهامات ترامب المستمره لخصومه خلقت ما وصفه الاكاديميين بمحاكم تفتيش معاصره في ساحات رقميه. وبمجرد رجوع ترامب لفترته الثانيه الرئاسيه كتير من الامريكان من كل شرائح المجتمع كانوا مرعوبين من هذه اللحظه، كانوا خايفين يخسروا وظائفهم او يترحلوا من البلد. الاحصائيات عايزين بتقول لنا ان اكتر مره الامريكان قدموا فيها على جنسيات ثانيه او اقامات ثانيه كان في هذا العصر. لما المواطن الامريكي بقى بيدور على باسبور ثاني يعرف ان في كارثه، تلاقي عزيزي المواطن الامريكي جايب مراته في السر ليه؟ عايز هتولد في الجلاء عشان ياخد الباسبور الاخضر. اسمع الكلام، احنا اللي جايين يالا، اسمع الكلام. الناس كلها يا عزيزي ما عادش حاسه بالامان، من اول الموظفين الصغيرين لحد المسؤولين الحكوميين لحد المالتي بليونيرز. الملياردير من دول اللي هيعارض ترامب ممكن يبقى في خطر. وزي ما كانت حمله مكارثي بتطارد نجوم هوليوود، بنشوف ترامب بيلاحق علنيا مذيعين شعبيتهم مليونيه، ناس بحجم جيمي كيمل وستيفن كولبير، وبيدعوا الهيئات المسؤوله بانها تلغي البث بتاعهم. وعلى حسب كلام بروفيسور جون مكارثي ده مثلا يا عزيزي، اللي بيحصل في حقبه ترامب دي مش مكارثيه عاديه، دي مكارثيه دبل، بتعمل حاجات مكارثي ما كانش يتخيل انه ممكن يعملها، وبيعاونها ناس كان مستحيل في الماضي ان هم يعاونوا مكارثي. جون مكارثي ده مثلا يا عزيزي كتب كتابين عن مكارثي، قال مثلا الجامعات على ايام مكارثي كانت بتعرف تقف قدامه، لكن النهارده يا عزيزي احنا بنشوف اكبر جامعات في العالم بتقول لترامب حاضر هنا الاثنين، الطلبه اللي كانوا بيتظاهروا دول هانين فيهم. الشباب يا عزيزي في جامعه بيركلي، هذه الجامعه في كاليفورنيا بلو ستيت، بعتت للحكومه رسميا اسم 160 شخص بتهمه ايه؟ معاداه
الساميه بنحكم على ايه؟ بنحكم على افكار. الاتهامات دي بعض الناس بتشوف انها غير قانونيه، ادعاءات من غير ادله، ادعاءات فضفاضه، ولكنها في نفس الوقت بتدمر مستقبل اصحابها لان محدش هيرضى يوظفهم زي اللي كان بيحصل زمان. دي حاجات ما كانش يحلم بيها مكارثي. الاخطر يا عزيزي الاكاديميين الامريكان شايفينه هو انه ده مش بس ممكن يعمل خطاب في ليفل من البولاريزيشن، في ليفل من الاستقطاب، لا ده ممكن مع هذا التطور ومع هذه الحديه ومع هذه الشخصيه تحول الى حرب اهليه داخل امريكا، لان العدو هنا جوه، العدو هنا معانا، امريكان زينا زيهم، ممكن في لحظه يتوصفوا انهم ان امريكان لمجرد انهم ضده. هو لو يطول ان هو يسحب الجنسيه من الناس كان عمل، هو عزيز مقتنع ان هو هيخش الجنه هو وجي دي فانس بس. المفارقه عزيزي والمضحك فعلا ان مكارثي لو امن تربته وبص كده حواليه هيجد ان اكبر حد متعاون مع روسيا في الولايات المتحده الامريكيه تقريبا هو الرئيس ترامب. زي ما انت شايف يا عزيزي ترامب مش ناقص غير ان هو يعلق صور لبوتين في اوضته، عاجبه جدا الراجل اللي في ايده كل السلطات وبيبق في الاتحاد الاوروبي ولا بيهمه، كلما راى ثمره قد اينعت يمد يده كي يختطفها. وده يا عزيزي بيخلي ترامب يعامل روسيا كشريك محتمل مش كخطر وجودي، ويعامل الصين كشريك محتمل مش لغرض وجودي. فبسم الله ما شاء الله يجيب كل بقى الصواريخ والدفاعات اللي موجوده ناحيه اسيا، الناحيه اللي فيها الصين، ونروح بقى انا عايز منطقه الشرق الاوسط دي تلزمني. يا اسطى عدوك التاريخ الصين والذكاء الاصطناعي والاسلحه وقنبله نوويه في كوريا الشماليه وفي الصين وفي الهند وفي باكستان، منطقه بتولع، ركز اسلحتك هناك. لا، حاسس ان في خطر في المنطقه هنا لازم اتصدى له. اللي تشوفه يعني. اللي عايز اقوله يا عزيزي ان هؤلاء المؤرخين وهؤلاء السياسيين والمحللين شايفين ان ترامب بيحب اكتر الاعداء التاريخيين للولايات المتحده من الحلفاء التقليديين للولايات المتحده. انت متخيل يا عزيزي انت تطلع فجاه اعداء زمان بقوا اصحابي دلوقتي، وحلفائي منهم شعبي، الناس اللي معايا في هنا على القاره بتاعتي اعدائي اوقف لهم برامجهم، اسحب منهم جنسيات جرين كاردز هسحب، لكن بوتين ممتاز، شيء معجب بيه قوي، بيننا خلافات بس معجب بيه قوي. طب دولة كندا مستر ترامب الحليفة التاريخية لك، تقولش دولة، قول ولاية. في النهاية عزيزي المكارثية ليست مجرد فصل شاذ من التاريخ الأمريكي والتاريخ العالمي، وكتير من اللي ترامب بيعمله واللي ناس تانية بتعمله الريفرنس بتاعها هو المكارثية. المختلف يا عزيزي بنشوفه يمكن في حالة أمريكا إنه محدش محتاج إلى عدو أجنبي ولا حرب باردة محرقان سنين وسنين، نفس الكتالوج بقى بيتطبق على الأمريكان جوه بلدهم لمجرد المعارضة. المكارثية وحالة التخوين الجماعي العشوائي ده حالة موجودة قبل حتى ما المكارثية تتسمى كده، وسهل إنها تتكرر بعد جوزيف مكارثي. اتجاه بيحارب أي فكرة مختلفة من غير ما يفكر هي بديل احسن ولا اوحش اللي موجود. الفكره الاخطر عند هؤلاء هو وجود سرديه بديله، وجود طريقه تانية لحكي الحقائق. دلوقتي الراسماليه الامريكيه بيحكمها رئيس بيعيد تعريف كل تفصيله في الحلم الامريكي، من المهاجر اللي شبهنا، من الامريكي، من العدو، من الحليف اللي عشانه نضحي بالحريات الامريكيه. نتخلى عن هذه الفكره بقى ونحول الجنايات لسجون والامريكان المواطنين الى مرحلين. رئيس يا عزيزي مجرد اعلان ان انت ضده هتخليك كامريكي تقف في نفس قفص المحاكمه اللي وقف فيه خصوم مكارثي قبل كده، وهتتواجه بنفس الاتهامات الجاهزه، الخيانه، وغالبا ما حدش هيبقى محتاج دليل عشان يثبت ادانتك. بس كده يا عزيزي، اخيرا وليس اخيرا، ما تنساش تشوف الحلقه اللي فاتت، تشوف الحلقه الجايه، تبص على المصادر، لو احنا على اليوتيوب نشترك على قناه اي جي بلس وعلى جزيره 360. شكرا جدا، اشوفكم على خير. اقول لك يا عزيزي عن نكته سمعتها على التيك توك. يا ابو احمد حتى النكت بقت مسروقه. اتفضل. عارف يا عزيزي الشيوع لما بيخلف بنت بيسميها ايه؟ يا ابو احمد بيسميها لينا. طب بس حاجه كويسه. طب اقول لك يا عزيزي على شعر الشيوع ماركسي، تعبت فقمت كلمته، ما نافسته